السلام عليكم طلبة S5. Alors في هاد لا فيديو غادي نديرو الكوريجي ديال لي بروف d'écologie végétale S5 ديال 2018 الاكزامان اوردينير. Alors شنو عندنا واحد لا كيسيون دو سانتيز كتقول en vous basant sur les documents figure 1, 2, 3 et 4, 5, 6 juin. Quel enseignement pouvez-vous tirer sur la flore et la végétation marocaine? Alors, regardez, c'est une question synthèse. Question de synthèse, بدا أولا نشوفوا les mots clés. Les mots clés عندنا الفلور et la végétation. Alors شنو غنديرو؟ خاصنا نكريو واحد البلان du travail باش اننا غادي نخدمو وغادي نشوفو شكون هما لي فيغور اللي غادي يهضروا لنا على لا فلور ولي فيغور اللي غادي يهضروا لنا على لا فيجيتاسيون. اولا كنشوفو لا فيغور 1 كتهضر على لا بورسونتاج دي ريزينو، و لا فيغور 3 لا فيغور 2 كتهضر على لو بورسونتاج دي فيوس. Les résineux et les feuillus composent les forêts et les steppes. Alors ils ont une relation avec la végétation. هذه من جهة. بالنسبة غنشوفو لا فيغور 3. La figure 3 كتهضر على l'endémique. Et quand on parle d'endémique, ça concerne la flore. كنشوفو la figure 4 كتهضر على l'origine de la flore et des éléments qui composent la flore. Alors هادو les deux figures 3 et 4 كيهضروا على la flore. نجيو la figure 5. La figure 5 فيها l'étagement végétal. Alors, quand on dit étage, ça concerne la végétation. Donc أنا عرفت على شنو غادي نهضر على لا فلور وفين غادي نهضر على لا فيجيتاسيون. دونك حنا نبداو بلا فلور. نبداو نهضروا على لا فلور. Alors, commençons par la question de synthèse. شنو كتقول؟ اول حاجه خاصنا نديرو لا ديفينيسيون ديال لا فلور بحال انتروداكسيون. نديرو لا ديفينيسيون ديال لا فلور عاد نلقاو باش نلقاو نعرفوا الفرق ما بينها وما بين لا فيجيتاسيون. دونك هادي الاولى. عاد باش كنقول لا فلور دي ماروك ها باش كتميز خاصنا بعدا واحد لا ديفينيسيون نعرف بعدا شنو هي لا فلور. المهم غنبداو بلا ديفينيسيون. قلنا ندير واحد لا ديفينيسيون جينيرال ديال لا فلور. Alors, ce qu'on peut dire concernant le cas de la flore du Maroc, on remarque dans la figure 3, غادي نخدمو بلا figure 3 بأن c'est une globe qui est riche en espèces endémiques spécifiques enrichies par endémiques de partage اللي هي كتبارطاجيها مع plusieurs pays. Donc كتبين لي بلا l'une des caractéristiques de la flore du Maroc ولا l'enseignant اللي يمكن لي نستخلص من هاد لا فيغور c'est que la flore du Maroc est originale يعني متميزة. يعني التميز ديالها هو انها riche en endémique et l'endémique هنا يمكن لك دير واحد سميتو. المهم l'endémique elle est de deux types. كاين جوج ديال لي تيب ديال l'endémique. كاين l'endémique spécifique et l'endémique de partage. l'endémique de partage هو اللي مبارطاجيها مع مع البنسول ibérique ومع لا موريتاني ومع l'Algérie ومع l'île Canaries. هما لي زيسبيس اللي مشاركاهم. هنا خاصك يمكن لك انك دير لا ديفينيسيون ديال لو تيرم انديميك ويمكن لك تزيد تقول باللي لو تيب دونديميك اللي فيه سي لونديميك مونتانيير se trouve dans le Nord Atlas. هادشي بالنسبه الا كنتي حافظ الكور ديالك.
يعني ما عندوش لانسولير اي لي دافيك، ما كاينش لانسولير وما كاينش لي دافيك. سويف باغ لونديميك ساحاريان. بالنسبه للحافظين الكور هادو الناس اللي حافظين الكور خاصو غادي يقولوا هادشي هذا. دابا ندوزون اون اوتر كارactéristique دو لا فلور ماروكان سي كوا. غادي نمشيو لا فيغور 3. اش كنشوفو في لا فيغور 3 كيبان لي بان الوسط ان فون ميديتيراني. ان فون ميديتيراني يعني الاصل دو لا فلور ماروكان سي سون فلور ميديتيرانيان. علاش؟ ديما كنطرحو السؤال علاش؟ باسكو لي ادابتي للمناخ المتوسطي. ان فون كتعني الكثره ديال لي زيسبيس دومينون. سو سون دي زيسبيس ميديتيرانيان، يعني سكليروفيل ادابتي على سيشخيس ميديتيرانيان انسي دو سويت. المهم داكشي خاصك تكون حافظ الكور باش يصافط على هادشي. مي هذا لا يمنع الوجود ديال دوطخ سبيس اللي هما كنشوفوهم دايرين بداك الميديتيرانيان، كوم ليسبيس تروبيكال لوكا ديال الارغاني، دي زيسبيس لاكتيك اللي كاينين سورتو في الريف، وكاين لي زيسبيس ماكارونيزيان اللي كاينين مع لو سود. كيما لو سود اللي عندها علاقة مع ليزين اللي كاينين في المتوسط في المتوسطي وي. وكاين عندنا دي زيسبيس دو ليست كوم لو بيستاشيا. هادشي كاين كامل راه كاين في الكور. انا غادي تعرف كي دير تحلل وصافي. انت ساليتي دابا لا فيغور 3 ايطاب. دونك غنديرو واحد لا كونكلوزيون ديال لا فلور اللي هي شنو غادي نقولو مثلا في هاد لا كونكلوزيون. سيكو لا فلور دو ماروك سي اون فلور سبيسيال لان فيها ان طو إلفي دونديميك وفيها اون ديفرسيتي ديال الاصل ديال لوريجين ديال لي بلونط. وبهادي غادي نكونو سالينا لا لي زانتربريتاسيون ديال لا فيغور 3 و 4 واللي كيهضروا على لا فلور. دابا غندوزو ليطاب الثانيه اللي هي نشوفوا لي فيغور اللي كيهضروا على لا فيجيتاسيون. بالنسبه لا فيجيتاسيون عندنا لا فيغور 1 كتهضر لنا على لو بورسونتاج دي فيوس. دونك حتى هي غادي نديرو لها نفس القضيه. غنديرو واحد لا ديفينيسيون. دونك لا فيغور 1 و 2 كتبين ليا غنديرو بعدا قلنا لا définition de la végétation. Alors la végétation elle est composée essentiellement par des végétaux de type Phyus. C'est le cas de chien vert اللي كيتبين عندنا في هذا لو كا ديال البورسونتاج. الا كاين كما كنقول الا كاين شي حاجه اللي هي دومينون في المغرب راه هو لو شين فير. علاش هادشي؟ ديما كنبقاو نطرحوا على السؤال علاش. هادي راه خاصها ضروريه. قلتي شي حاجه غتقول لها علاش درت هاد الحاجه هادي. لان عندنا مناخ متوسطي عنده دي زيسبيس. عندنا دي زيسبيس صحاريان. علاش عاوتاني عندنا لي زيسبيس صحاريان؟ لاحقاش عندنا مناخ متوسطي ومناخ صحراوي. سي دونك نورمال كو لي كاريان كتارين. عندنا لي زاكاريان فين لي زاكاريان ها هي لي اكاسيان. الاكاسيا صحاريان لا اس كتار. لا اس راه 26.7%. دونك كنشوفو مثلا لي فيوس. عندنا لو شين فير لو شين لياج قليل. عندنا لو شين لياج قليل. يمكن لك تعطي واحد ليكسبليكاسيون مثلا باسكو سي اون اسبيس ليميت باغ لو تيب دو سول. علاش لو تيب دو سول؟ كيفاش هاد لو تيب دو سول هذا؟ لو سول كالكار ما كيكونش تمام. ما كيكونش فاش يكون لو سول كالكار ما يمكنلوش يكون هاد لو شين لياج. ما يمكنلوش يكون مي سميتو مي سينون كره الشين لياج راه صافي. راه شاد في المغرب. راه في منتشر في المغرب كله. دابا ندوزو لو شين زين. لو شين زين علاش قليل في هاد الحاله هادي؟ ها باسكو لو شين زين
راه من النوع اللي كتساقط الاوراق ديالو، كتسقط الاوراق ديالو بحالنا ما كنفاليديوش المهم كتسقط الاوراق ديالو كطيح. هنا عندنا مناخ، حنا عندنا مناخ يا اما صحراوي ويا اما متوسط. دونك لو شنزان بلاصتو ماشي المغرب، بلاصتو بوتيتر اوروبا، المهم ماشي من المغرب، ماشي ديال المغرب، ماشي لوريجين ديال المغرب. لا ميم شوز بوغ لي ريزينو، غادي نهضروا على لي ريزينو دابا. لي بورسونتاج ديال لي ريزينو كنشوفوا باللي تيتراكليني اللي هو العرعار هو اللي كتير، اللي في الحالة عندنا هو لو تشويه بربر. علاش كتير؟ لان هاد النوع ملي جيمنوسبيرم كيبغي السخونيه، وحنا عندنا مناخ متوسطي اللي هو في لو سود دو لا دو لا ميديتيراني، متاثر بالصحراء يعني سخون. باغ كونطخ لو سيدر اللي هو قل منه، ولا لو جينوفري قلالين هادو. علاش؟ لقاش كيكونوا في قمم الجبال. هذه من جهه. وهاد لا فيجيتاسيون ماروكان التميز ديالها في المغرب سو فورم ديتاجمون. هنايا نهضروا على لي زيكو سيستيم سورغان اون ايطاج، سورغانيز اون ايطاج، سورغانيز اون ايطاج. الوغ غادي نمشيو نيشان لا فيغور 5. اش كتكون لنا لا فيغور 5؟ لي زيتاجمون. عندنا اول حاجه هي اكدت لنا لي زيتاج، عندنا 4 ديال لي زيتاج اللي بريسيز مكتوبين، يعني مادام انها كتباتهم يعني راها تركز عليهم، خاصك تركز على دوك ليطاج. كاتبه الميزون ميديتيراني والتيرمو ميديتيراني والانفرا ميديتيراني والماروك ساحاريان. هادو اللي كتباتهم الا لاحظتو بان راه هما اللي خاصك تركز عليهم، والشي الاخر اللي بقى كاملين جمعاتو في ديك اوتر، يعني ما عندها ما دير به، ما سوقهاش. هادشي نتا على من هتهضر. بالنسبه للاول غنهضروا على الصحاريين. سي نورمال كو سوا تري دومينون، باسكو اون مناخ كما قلنا مناخ صحراوي في الجنوب. عندنا في الجنوب مناخ صحراوي. بالنسبه للانفرا ميديتيراني هو واخا قليل، ولكن سي ان ايطاج سبيسيفيك، لان كاين غير في المغرب بوحدو. وهذا خاصيه ديال لا فيجيتاسيون ماروكان اللي عندنا وحدنا، ما مشاركها معنا حتى شي واحد، اللي هو واحد ليطاج اللي ما كاينش في الجزائر، ما كاينش في العالم كامل، في اي بلاد ما كاينش، كاينين في المغرب، لان فيه دي زيسبيس دومينون بحال الارغاني. وكيمشي مع سميتو مع لو صحارا كوتي. الصحارا كوتي يعني مع لو سيون، يعني كيكون في السواحل. هذه بوحدها. بالنسبه لو تيرمو ميديتيراني، لو تيرمو ميديتيراني كاين في الكور. هذا بحال خاصك تكون حافظ الكور باش تهبط عليها النيات. هادشي بار ايطاب. ممكن كنشوفو فيه كنشوفوه il est très répondé horizontalement ou verticalement et il est plus diversifié. والميزون ميديتيراني on apparaissent les vrais forêts. كنلقاو غير لي فغي فوري. لو كا ديال لو شين فير، احنا سالينا لانتربريتاسيون ديالنا. دونك شنو كتبقى لنا واحد الكونكليزيون جينيرال اللي كتهضر على لا فيجيتاسيون ماروكان وكتهضر على لا فلور ماروكان. دونك غادي دير بان لا فلور ماروكان ولا لا فلور اي لا فيجيتاسيون، وغتبدا تهضر شنو كاين. دونك شنو غنبدا مثلا نقول la flore elle est l'origine riche en endémique, il est original riche en endémique. La végétation elle est diversifiée, dominée par des espèces qui rappellent le climat méditerranéen, dominée par les espèces qui rappellent le climat saharien. وغادي تهبط على داكشي، تزيد لها مثلا اورغانيزي اون ايطاج، وعندنا لي زيتاجمون كاملين غتهبط على لي زيتاج تقولهم. Donc, et on a le spécificité
ديو ماروك ما بغاتش تقرا ديو ماروك اللي هو لانفرا ميديتيراني. وغتقول حتى هو علاش انه كاين غير كتميز به غير المغرب بوحدو هاد ليطاج. والصلاة على النبي والله يوفقكم ان شاء الله. سالينا دابا ليكزامان ديالنا. بالنسبه لليكزامان راه كانت لانوت ديالو على 12 و 8 ديال النقاط كانت على حساب لي رابور اللي درنا دوك لي تيم. دونك كتجمع كتعطيك 20 باش عاد كتعرف لا نوت ديالك. وصافي هادشي اللي كاين. والله يوفقكم ان شاء الله. في الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو شي تصحيح ديال شي اكزام، وإلا طوع شي واحد